ذنب وأذنبته وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأذنبته وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأذنبته وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأذنبته وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأذنبته وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأذنبته وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأذنبته وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأذنبته وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأذنبته وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأذنبته وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأذنبته وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأذنبته وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأذنبته وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأذنبته وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأذنبته وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأذنبته وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأذنبته وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأذنبته وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأذنبته وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأذنبته وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأذنبته وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأذنبته وأتوب إليه